السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم. النهاردة هنشرح طريقة الخياطة الإنجليزية. احنا قلنا لما اجي بخيط أي قطعة ملبسية بتكون القماش مشرشر بالشكل ده. فأنا لما بخيط وعاوزة أنضفه لا إما بالمقص السورفليه اللي هو هنا، أو لا إما بالسرفلة زي اللي موجود هنا في البنطلون الجينز. بخيط وبسرفل، وزي الخياطة الفرنسية اللي أنا شرحتها في فيديو قبل كده. فالنهاردة هشرح خياطة وتنظيف اللي هي الخياطة الإنجليزية اللي هي موجودة في البناطيل الجينز. اللي هي دي بتتعمل ازاي الخياطة الإنجليزية؟ أنا لما بجيب القماش بخيطه على الوجه، على الوش بالشكل ده. بتكون جهة طويلة وجهة قصيرة، يعني جهة 2 ملي وجهة 1 سنتي أو أقل. 1 سنتي، نقول 1 سنتي يبقى 2 ملي وده 1 سنتي. بعد كده مخيطة على الوجه. بعد كده بدخل قليل من القماش، يعني حوالي نص سنتي، وبخيط على نص سنتي. طبعا المكوة بتكون ملازماني علشان أكويه وتبقى مظبوطة بالشكل ده، عشان لما أجي أخيط على المكنة أخيط تكون قدامي متنية ونضيفة. فأنا بخيط على الوجه، يبقى أنا بتني على الوجه وبتني، بخيط على الوجه وبتني وبخيط تاني على الوجه زي الجنس كده بالظبط. أبص أهو الوجه أهو، الخياطة على الوجه القماش. فكده بكون خيطت ونضفت الخياطة في نفس الوقت. ادي العينة هي نفس الشيء، انا مخيطة على وجه القماش وتنيت نص سنتي للداخل ونص سنتي بره، وخيطت على الحرف زي البنطلون الجينز بالظبط. فهي دي الخياطة الإنجليزية. والخياطة الإنجليزية ديت بيستعملوها أو بيخيطوها أكتر في المصانع الكبيرة في البناطيل الجينز، وبيدرسوها طبعا طالبات كلية الاقتصاد المنزلي والتربية النوعية. وكده كنت انتهيت، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.